كده مصري. عارف عمر الصباح بقى اللي احنا كنا بنجيبها من 5 سنة، ما عرفت ان كده موجودة في مصر. بعدين الحمد لله جيت وصلت. بعد كده بقى كده اصلا ما عملنا تشيك وقلنا طبعا مش هتعرف من الوصول بس بيني قاتل في اسكيرا بيجي هم بعد كده بيجي اما شويه قاتل باقي فينا خداوند بزرگ است. باشه این که از حق سکوت استفاده کردی من تو گزارش میرسم وقتی وکیل تو من امضا باشه شاید اونو باش بزرست موشه جمع هشت بابایم داشته گفت Schon unverleitet, die Schlacht mit dem Trick.